لن نرضى. ونحن كان فينا نطير النصاب من الصبح، ما طيرناه، اعطينا مجال للكلام والتفاوض والاتفاقات والتفاهمات والتقاطعات. بلحظة من اللحظات نجد أنهم هم من يريدون تعطيل قانون العفو. برأوا حالهم بس منه صحيح هذا الكلام. أنا ما بدي أغسل حدا، ما بدي أغسل إيدي من حدا، أنا بس عم أقول حركة أمل كانت معنا، حركة أمل كانت معنا، التيار الوطني الحر كان معنا، التغيير برمته كان معنا. أول شيء ما خلصت كلامي. ليش عم تعيط؟ وقفي ما خلصت كلامي. ضربوا القانون من أساسه. هذا الموضوع نحن بدنا نتحاسب عليه. اللي قاله الزميل النائب اليوم بأكدوا انه في فريق ما لأسباب ما سياسية ما فشلوا، بده يحطوا بالقوات يلي هي تؤيد قانون العفو هلا قبل بكره، وبتأيده مثل ما بده اياه كل التجمع تبع الجماعة السنية. بدي احكي بوضوح. اتهموكم لكم بالمباراه. اول شيء ما خلصت كلامي. ليش عم تعيط؟ وقفي ما خلصت كلامي، مش اول مرة. بدي ارجع احكي، بدي ارجع احكي، اسمحوا لي، اسمحوا لي، بدي ارجع احكي. بس للتأكيد، بس لكم اليوم القوات اللبنانية انسحبوا، ضربوا القانون من اساسه. هذا الموضوع نحن بدنا نتحاسب عليه، نحن ما نتحاسب برا ونحن ما نحاسبهم لإلهم، لأن هذا الكلام ما بيجوز. عيب نوصل لهون، نحن في عالم ناصرة برا، في أطفال وفي نساء وفي عالم ناصرة، حرام نوصل لهون. هذا الكلام اللي عملوه للأسف ما يعني فينا نقول كلام، ما بدي أقول كلام أحكى من هيك، بس للأسف نوصل لهون.